او جا عاود يطلب السماح. كيفاه يقول لي مبوشي هذه تاعو؟ ما قلتلكش مبوشي من ودنك. يا ما كنتش ودي ما تسمع. قالكش، كان يقول لك البوشي. ولا غير يا البوشي، ولا غير فوبيا، غير انسان bien، ولا غير bien انسان. يا البوشي، يا البوشي، اسمع اسمع اسمع، انا قاعد نقول لك وين تسكن، تدير لي وين تسكن، وين تسكن. عندي وذن مضروبه، راني ما نسمعش مليح. اسمح لي غلط، اسمح لنا اخويا امبراطور. اسمع خي. او طلب سماح. لو كان ما سمحت لي، لو كان زعما ما سمحتليش امبراطور عالم السفر. كيفاش؟ ها. اسمع، قلت لك لو كان ما سمحتليش واش دير؟ كيفاه واش ندير هذه؟ زعما كي ما تسمحش الواحد واش تقدر دير له؟ واش نقدر ندير له؟ آه. ممكن نجيب ال numéro تاع الطفلة تاعهم ونخرج معها عادي. طفله تاعي؟ اي بسمع، اسمع، رانا اسمع اسمع، اذا كانك جاي باش تحرش علاش بيا يا تهضر؟ اخي. علاش تهضر بالطياح بزاف يا اخو؟ مش تهضر بالتطياح، راني نشوف فيك انت جاي تحرش بيا. النية فهمت؟ الناقصة البوشي. فهمت؟ البوشي. انا اسمع، اسمع، نقول لك حاجة، اسمعني، اسمعني. خوت الماحي تسمى ما كانش كاع. اسمعني اسمعني اسمع اسمع الناقصة اسمع البوشي والله. اسمع اسمع اسمع، مش نهضر معك الحس خويا الزين. يوم العيد. لا، اذا يوم كانك العيد. تحرش بيا خويا الزين، انا التحراش هذا نحو بجهه، فهمت؟ غلط، راك غلط، راك تزرب بزاف، راك تزرب، صار عليك. لا، حبيت اقصر معك، معليش، مش مشكل. يا البوشي. عجيب. ولا غير يقصر معاك برك فوبيا. معليش اخويا، اخويا مش مشكل، اروح نقصر اخويا، مش مشكل. والله. بوشي منرفي انت شوية اخوي. ها. منرفي منرفي. ماشي، اليوم راه مقلق البوشي، اليوم راه مقلق، مالف راه انت كي يضحك كدا، اليوم مقلق شوية، يا العباد قلقوه. يا البوشي. اه. ما تزعفش حبيبي، ما تزعفش والله. وين يسكن؟ وين في يسكن؟ راسك. وين يسكن البوشي؟ وين يسكن هادي؟ يسكن في ولاد جلال. الماحي عيط لي. خطيك من الماحي، ما درنا والو. ها. خطيك من الماحي. الماحي خير منك انت الرب. ما كاش من هادي، وين خير؟ والله خير منك. Impossible. كيف impossible؟ مازال ما والفتنيش برك كي لا. توالفتني. نوالفك انا. علاش راك تزيدي في سيدي يا؟ لا، نوالفك. علاش راك تزيدي فيه، تزيدي في ماشي الماحي؟ زيكي راهي يقصر، راهي يقص، راهي بيكي في البوشي باش يهضر البوشي عادي، ما تكونكش الماحي خونا. يعني نقولوا باللي دوك يوالف مع فوبيا، تحلالو، يريح مع فوبيا، ينسى الماحي. ما نشتيش نتاقلم انا خويا فوبيا، والله ما نشتي نتاقلم مع كيفاش الناس. تاقلمت مع الماحي؟ ها. كيفاش تاقلمت مع الماحي وادي؟ يا خويا الماحي. يا ولاصق تليفوني، نعم، وش قال لي؟ قال لك كيفاش تأقلمت مع الماحي واديب؟ خاوتي هذوم، صنفتهم خاوتي. ما انا تصنفني اخوك مع الوقت. ما نشتيش انسان يحرج بي انا. انا jamais حرشت بيك فوق الماحي، قال لك هو يستغل معليش، فيك. مرحبا. الماحي ويستغل فيك هو وادم باش يطلعوا ال live. خليهم يطلعوا ال live عادي. كاينه منها ادب ما يديرهاش ادب l'impossible. انا ال live حيد جيجي. ال live طالع يا. طالع وطالع ادب. ال live طالع طالع. كاش moustache. هلا وطالع. حيك جيجي حيك، مش عارف ايش بيه تليفوني بلوكي والله. مرة وطالع. ميرسي عبدو، ميرسي. 3700. ايش كيف البوشي وعنده 6000 ولا شحال عندك البوشي؟ انا عندي 150 واحد في ال live. بزاف. خير ربي. تسماك تحرش بيا. معليش نحرج بيك انا؟ لا نحرج بيك. الناس هاي تقول لي هنا 6000، تقول لي 1000 واحد، 550 واحد. نشوفوا 150 والله واحد. غير الماحي نعز واديب خاوتي، سامحوني يا الماحي، نروح نريح مع الماحي، نسيب راحتي مع الماحي والله. هيا تبقى ولا خير، معرفة خير ان شاء الله. اهبط نقز على روحك، روح اتكل على ربي.